السلام عليكم يا شباب، كيف الحال؟ طمنوني عليكم، صلوا على النبي قبل ما نبدأ. شباب، حاب أتكلم وأسألكم أسئلة، أنتوا جاوبوني في الكومنتس، أوكي؟ الأسئلة عبارة عن ليش ريال مدريد دايما يلجأ إلى اللي هو الوسط اللي بدني، يعني الوسط القوي، مش الوسط اللي مثل بيدري وجافي ونيستا وتشافي وعلى أيامهم، يعني بوسكيتش وهاي اللي هم فيهم مرونة. ليش ريال مدريد دوم يتعاقد مع يعني وسط كله يكون قوي بدنيا؟ كاسيميرو، لاسانا ديارا، وإيسيان، وعندكم تشاوميني، كامافينجا، فالفيردي، كلهم هاي يعني بدنيا قوية يعني، بس ما في مرونة، ما في شيء نفس بدري وجافي وهذيل. انتوا اكتبوا في الكومنتس، انا مدريدي طبعا، بس حاب اعرف شو السبب يعني، ليش في فوارق بهالشيء يعني. انتوا اكتبوا في الكومنتس وعلموني يعني، انا لان بعرف شو السبب. سلام.